وسلم وميراث النبيين من قبله، كما قال صلى الله عليه وسلم: إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. رواه أبو داود. وديننا عباد الله دين الإسلام هو دين العلم النافع، يأمر به ويرغب فيه ويرفع من شأنه وشأن أهله، وبه امتن الله على عباده. فقال تعالى: أعلم أنه لا إله إلا الله. وقال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، إنما يتذكر أولو الألباب. وقال تعالى: وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. والعلم الذي مدحه الله تعالى ومدحه نبيه صلى الله عليه وسلم مدحا مطلقا هو العلم الشرعي، قال الله وقال رسوله صلى الله عليه وسلم. وأما العلوم الدنيوية التي بها قيام مصالح الناس كالطب والحساب والعلوم العسكرية والصناعات النافعة بأنواعها، فهي داخلة فيما يطلب من المسلمين تعلمه لصحة أبدانهم وقسمة موارثهم وجهاد عرضهم والاستغناء بأنفسهم عن الحاجة إلى غيرهم، كما قال تعالى: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. ومن تعلم شيئا من هذه العلوم الدنيوية ناويا التقرب بها إلى الله تعالى كان له أجر وثواب، ومن تعلمها لا يتعلمها إلا للدنيا فلا حرج عليه ولا جناح، بخلاف العلم الشرعي فلا يجوز تعلمه إلا لله تعالى. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العظيم بشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد عباد الله، فاتقوا الله تعالى واشكروه على تواتر نعمائه وترادف آلائه، وإن من نعم الله علينا أن وفق ولاة أمورنا إلى العناية بالعلم وأهله وطلابه. فقد أمرت الدولة أيدها الله تعالى في ظل هذه الجائحة باستمرار التعليم عن بعد في جميع المراحل الدراسية حفاظا على الحياة والأرواح. ولا شك أن نجاح هذا المشروع الكبير يحتاج بعد توفيق الله تعالى إلى عناية الأسر بأبنائها، يتابع الدروس المنصات المعتمدة من قبل الوزارة لمتابعتهم في حل واجباتهم والتواصل مع المدرسة لحل ما يعرض من إشكالاتهم. فخذوا الأمر بجد وحزم وعزم. وفي ختام هذه الخطبة عباد الله، فإن من المناسب الإشارة إلى أن الجهود الكبيرة التي تبذلها الدولة في سبيل تعليمنا ورقينا ورفاهيتنا وسلامتنا وحمايتنا والدفاع عنا يجب أن تقابل منا أسرا ومعلمين ومتعلمين بالشكر والثناء لله تعالى أولا وأخيرا، مبادلة الوفاء والدعاء والوقوف صفا واحدا أمام المتربصين والأعداء، وأن نغرس في قلوب الطلاب والطالبات في جميع المراحل الدراسية قيم ولاء وولاة أمورنا باستشعار وجوب طاعتهم من غير معصية الله، وباستشعار المواطنة الصالحة التي تحملهم على المحافظة التامة على وطن التوحيد والسنة. أدام الله عزه ومجده
بالكتاب والسنة وبما كان عليه سلف هذه الأمة. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في دوننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفق إمامنا لما تحبه وترضى وولي عهده إنك أنت السميع العليم. عباد الله صلوا وسلموا على خير ما أمركم ربكم بالصلاة عليه. فقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين وأنا معهم برحمتك يا أرحم